السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا message لهذا سقلاب اللي ما بغاش يحشم. يا سقلاب، الدولة سمحت لك دخلت للجزائر، من المفروض لو كان جات فيك ذرة حشمة تدخل تبلع على روحك في داركم وتشوف ميمتك وتريح tranquille. مازالك دير les lives، مازال كاع الشر اللي درته. سبيت العلماء، سبيت الألباني، ابن عثيمين، الفوزان سميته خراي. الفوزان رئيس هيئة كبار العلماء، العلماء الكبار في الأرض، العلماء تاع الدين أنا قاصد عبر التاريخ كاع وين كاينين في مكة والمدينة. ما تحشمش، واحد عنده كباري ما يديرهاش. ربما تقول له الفوزان يقول لك الله أكبر، الله يهدينا. ما تحشمش. والرسول صلى الله عليه وسلم ما سماش الخوارج كلاب النار باطل. كلاب تاع بصح الخوارج، كلاب ما يحشموش، يسبوا العلماء، يسبوا الحكام تاع العرب، يخلطوا البلاد. ادخل لداركم، واك بغاو يدربوك تما في Alger، حشم على عرضك. وسبيت الجزائريين واحتقرتهم وسميتهم قلاليط، قعدت تصور بغيت تكرههم في بلادهم. زعما كنت مي كنت تما ما نجمش ترجع، هيا كاع يروحوا تما، وليت تمدح في الكفار كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يقاتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. عندكم ملة واحدة، تشكروا الغرب، هما منظمين، هما عاقلين، هما لندن معمرة بالطوبات، باري معمرة بالطوبات، نيويورك معمرة بالطوبات. الحمد لله احنا فايتينهم، مطورين عليهم بزوج قرون. انتوما اللي وليتوا توصلوا الناس للالحاد تاع تمدحوا في الكفار. ما خليت علماء. ما حشم على عرضك، حشم على عرضك، راك كبير، حشم على عرضك. روح بعد الوقت حوس في الجزائريين يدبروا لك خدمه. معليش، انت متلون ومنافق وربي يخلص فيك. ويقول الامام الذهبي: سنة الله في من يحتقر العلماء ان يبقى حقيرا الا ان تتوب. مازال لك فرصه، توب. قال يا ودي فركوس ثاني هضرت فيها هذه الخطره. انت غادي توصل، هل انت عالم؟ دير روحك، لو كان جيت عالم يصح لك تنتقد عالم، تنتقده بادب. انت ما تنتقد العلماء كبار تاع مكة والمدينه، ولا راك طامع في poste كما قال علي رضي الله عنه: الخوارج طلاب دنيا. الدليل على ذلك تاع قريت علوم سياسيه، ومن رحت للسفاره تاع الجزائر تما في لندن من بغاو يسمحوا لك، سقسيتها قلت لها: هل نجم ندير حزب ولا ندخل في كيما هكا ندخل البرلمان؟ تما انت باش تقدر poste هنايا تخلط البلاد، تكره الناس في الحاكم تاعها وتكفره. ربي يهديك، هذا ما نقول لك.